انا مانيش مهبول ولا مخصوص عقل نروح ناسب انا الدار اللي فيها ستة بنات، سبعة بنات وسبعة ذكورة وغاشي والدنيا كذا منا. انا مانيش مهبول، انا ما لقيتش انا وين نلوح دراهمي انا. هاك تعرفهم هما كي كبيرهم كي صغير كاع عجايز وعندهم ولادهم، الله يسترنا يا ربي، هما اللي راهم حاسبينها شطاره. 6 شهور يبدا يهدر طفل عندهم، 9 شهور ينوض يمشي، 3 سنين يدير معاك سوق. هذه ما تلحقش معاها حتى بال flexible والمشاكل وتاعهم. غاشي غاشي، راني نقول لك وشحال يولدوا، راني نقول لك كل دوره تولد وحده وكل دوره ويديروا l'anniversaire بزاف. راك تعرف تخلص عليك les cosmétiques، تشري في هذاك الوراق هذاك اللي يديروا به الكادوات وهذيك السكوتش وهذيك. يا راجل انت مريض، تروح لعندهم ضيف يا اخي تولي مسخره، ولا يخلوك تهدر ولا تصح لك هضره معاهم ويطلعوا فوقك والدنيا. هذا كي ما يديرولكش كاع ويقادروك، كي تجي خرج ما تلقى صباطك. صدقني غير كيما راني نقول لك، لو كان تحب دير معاها هكذاك خطره réveillon مع مرتك ولا يصوني تليفون، هاك تعرف غاشي وكاع، واحد تكسر، واحد داوها للحبس، الاخرى ضربها راجلها، هي الاخرى طاحت انصرعت ما عرفوش علاه. لا لا، ما عندي ما ندير بها انا. هذه تحية الانوشه، غير هي واختها وخوها الصغير. في الشباب تدخل تلقى نسيبك شاد جورنان وقهوة وانتيك ومنا ويرحب بك. الاخر الشيخ لكن يقلب على عجوزتي ويطيح لولاد ولادو. انا مانيش مهبول، فهمت؟ هبك هذه الانوشه هي واختها impossible تسيبارو خاش.